معشوقة الجزائريين، والوصفة جزائرية 100%. كسرة farcie ما كاش فينا اللي ما يحبهاش، surtout إذا كانت هكا مشمخة ومفرمجة تتقاطر مع طاس البن، بنة خرافية. والمكونات عندكم في المنزل، صح عندكم في المنزل، تبعوني. جيبي لي هذيك المقله، ديري فيها شوية زيت، ثلاثة حبات بصل كبار، فلفل حار وحلو، ولا تقدري تبدلي la farce كيما تحبي، ملح، وحطوها تتقلى على نار قليله. للكسره درت 5 كيلات تاع سميد رطب، استعملت هذاك الكاس، وجوزوه في السيار. نزيدوا لهم كيله تاع زيت وندخلوها هكاك في السميد، يعني نبسوه. نديروا حفره، نديروا ملعقة كبيرة سكر، ملعقة صغيرة خميره الخبز، ونصف ملعقة صغيرة خميره الحلويات، نخلطوهم، وفي الوسط نديروا ملعقة كبيرة ملح مع الماء دافي، ونبداو نطموا الكسرة تاعنا. نقطعوها هكا، نخلوها ترتاح، من بعد ندلكوها. البصل تاعي بعد ما تقلى راح ندير له ملعقة كبيرة طماطم المصبره، وكيما ولفتوني نستعمل طماطم المصبره تاع la marque عين، qualité premium، 100% طماطم وحمراء وماشي قارصه. انا كنت دايرت لها شوية زيت من الفوق باش تشد لي مده طويلة. درت ملعقة كبيرة زيت الزيتون خضر اللي كنت نحيت له الملح وحطيته يطيب، وهذاك البصل يتعسل، البنه كاع كي تتعسل. وزدت لها thon tomate، تحبوا ديروا تحبوا لا لا، والجبن، وخلوها تبرد بجيه. نرجعوا للكسره تاعنا، ندلكوها شوية ونبداو نفتحوها. الكسرة اذا حبيتوها تتقرمش ديروا غير خميره الحلويات، ما ديروش خميره الخبز، واذا حبيتوها طرية من الداخل ومقرمشه من برا ديروا خميره الخبز. فتحتها رقيقه، درت la farce مع الموتزاريلا، دهنت الاطراف بالماء باش نغلقها ونطيبها مع طاس البن، واستمتعوا لي بالبنه. سلام.